السلام عليكم، واش راكم؟ لاباس؟ الحمد لله. هذا موضوع بخصوص السيارات، طوموبيلات، الناس اللي تشري وما تعرفش. انا نخدم المفاتح، يجيوني ناس ياسر يقول لي يا خويا زد لي المفتاح ولا راح لي المفتاح، جيت حنجرب double clé لقيته ما ينوضش، يضرب ما ينوضش ولا ما ينوضش خلاص، ولا كل واحد كيف ما. شوف، كاين ناس ربي نقولوا ربي يهديهم، ربي يهديهم وربي يعفو بهم. وتما قبل ما تبيع طوموبيل ودير حاجة كيما كيخمم فيها مليح بلي الانسان هذاك راح تشخشبو. شوف اخويا اللي راح تشري طوموبيل، تما ما بالكش كي تشري طوموبيل ويعطيك الانسان يقول لك هاو المفتاح، تما déjà هنا و psychiquement خدم لك راسك ثم باللي هذا هو المفتاح اللي راح تنوض به، والاخر double هذاك راح تخبيه. فهمي؟ ثم انت راح تاخذ رايه بلا ما عن بالك. كي مد لك المفتاح اللي يقول لك هذا راك جربه، نوض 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 بال double اللي يقول لك عليها، هو ال double هو اللي راح جربه. ولكن هو جرب لك المفتاح الاول، قال لك c'est bon، بعد تشوف الطوموبيل وتحل الموتار وتشوف الرفيه تاع الموتار، نحي المفتاح الاول خلاها شويه، صح، متجربش الاخر direct، خلاها حتى 5 دقائق وروح جرب deuxième clé. راك فاهم؟ ديما جرب deuxième clé وما تجربوش ليه ليه. كيما تنحي المفتاح الاول اقعد شويه بيك روح جرب deuxième clé، خاطرش هو يبقى حاكم في ال mémoire تاعو الكود تاع المفتاح الاول. شوف المفتاح هاوش تلقى فيه، هذا مفتاح عظمة، هذا هاهو، هذا يقولوا له عظمة، تسمى يابس، ما فيهش les boutons، ما فيهش condamnation. لازم تلقى فيه هادي، هادي اللي تنوض لك طوموبيل. هادي يقولوا لها، واحد يقول لها puce وهي اسمها chip. هاهي هادي بخصوص السيارات اللي فيها multi-démarrage، تسمى مش طوموبيل عوالي، نقولوا كيما Atos كيما هادي. كون ما تكونش هادي ما تنوضلكش طوموبيل. كاين ناس ربي يهديهم، واش يدير؟ يروح له double، واش يدير؟ انا ما نخدم لهمش كي نشوفوا باللي تما باين باللي راح يعور بها واحد ما نخدملوش. يقول لي يخدم لي مفتاح simple برك، simple برك، وش هو؟ يشبه l'origine كيما هاك par exemple، هدايا نقولوا تاع Kangoo ولا تاع اسيلرون كيما هذا، بصح ما فيهش هذاك، خاطرك شي غالي هذاك، يعطيهولك فارغ ثم ما ينوضش. كي تعود طوموبيل فيها condamnation، كي تحل المفتاح تلقى فيه carte mère، راهي هادي carte mère، وتبت معها ساعات تلقاها فاسدة ولا، فاهم؟ ديما double سيه sur place، متخليش حتى ان يروح لك المفتاح تاعك ولا طيح en panne بمفتاح. تجرب ال double تلقاه ما ينوضلكش، تولي لك بقرة وبنتها، ما توليلكش في مفتاح، تولي لك في حكاية كبيرة، قادر تداها في dépanneur، قادر السيد اللي يخدم المفاتح تعيط نجيك يحسب لك ال déplacement، خرج لك الكود ما تاع المفتاح من الطوموبيل تاعك، appareil غالية، فاهمني؟ بيك توليك في l'antivol، تروح تنحي l'antivol تاعك طلع لها مفتاح، حكاية كبيرة. والسيد هذا اللي يبيع لك ما يخممهاش هادي ولا تكلحوا في الناس. ربي يهدينا. وهذه نصيحة للناس كل، ماذا بيك كي تشري طوموبيل تولى ديما double clé جربوا sur place، ما تجربوش ليه ليه. ناحي المفتاح ريح شوية بيك، اختكش المفاتح هذوما مغليين، كاين مفتاح ب500، كاين مفتاح ب1,000,000، كاين ب2، كاين ب10، كاين انت و série تاع طوموبيل. والسلام عليكم ورحمة الله.